بسم الله الرحمن الرحيم. يا أول يا آخر هو الكبير الصغير، يا أبد يا سند هو الكبير الصغير، يا عفو يا غفور هو الكبير الصغير، يا أحد يا صمد هو الكبير الصغير، يا علي يا شامخ هو الكبير الصغير، يا علي يا عظيم هو الكبير الصغير، يا بعيد يا قريب هو الكبير الصغير، يا حكيم يا قديم هو الكبير الصغير، يا سميع يا عليم هو الكبير الصغير. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش الكريم. الحمد لله رب العالمين. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك، من شر كل نفس وعين حاسد. بسم الله أرقيك والله يشفيك، يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. ارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع، فإنك ذو الفضل العظيم. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. يا أول يا آخر هو الكبير الصغير، يا أبد يا سند هو الكبير الصغير، يا عفو يا غفور هو الكبير الصغير، يا أحد يا صمد هو الكبير الصغير، يا علي يا شامخ هو الكبير الصغير، يا علي يا عظيم هو الكبير الصغير، يا بعيد يا قريب هو الكبير
الكبير الصغير يا حكيم يا قديم هو الكبير الصغير يا سميع يا عليم هو الكبير الصغير رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش الكريم الحمد لله رب العالمين فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس وعين حاسد بسم الله أرقيك والله يشفيك يا خير المسؤولين ويا خير المعطين ارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع فإنك ذو الفضل العظيم اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة يا أول يا آخر هو الكبير الصغير يا أبد يا سند هو الكبير الصغير يا عفو يا غفور هو الكبير الصغير يا أحد يا صمد هو الكبير الصغير يا علي يا شامخ هو الكبير الصغير يا علي يا عظيم هو الكبير الصغير يا بعيد يا قريب هو الكبير الصغير يا حكيم يا قديم هو الكبير الصغير يا سميع يا عليم هو الكبير الصغير رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه سبحان ربك رب العزة عما يصفون
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش الكريم. الحمد لله رب العالمين. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك، من شر كل نفس وعين حاسد. بسم الله أرقيك والله يشفيك، يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. ارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع، فإنك ذو الفضل العظيم. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب، رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. يا أول يا آخر هو الكبير الصغير، يا أبد يا سند هو الكبير الصغير، يا عفو يا غفور هو الكبير الصغير، يا أحد يا صمد هو الكبير الصغير، يا علي يا شامخ هو الكبير الصغير، يا علي يا عظيم هو الكبير الصغير، يا بعيد يا قريب هو الكبير الصغير، يا حكيم يا قديم هو الكبير الصغير، يا سميع يا عليم هو الكبير الصغير. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش الكريم. الحمد لله رب العالمين. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك، من شر كل نفس وعين
الحاسد. بسم الله يرقيك والله يشفيك يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. ارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع فإنك ذو الفضل العظيم. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة.